الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه النبي الأمي الأمين العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ضد ولا ند ولا زوجة ولا ولد له، ولا شبيه ولا مثيل له، ولا جسم ولا حجم ولا جسد ولا جثة له، ولا صورة ولا أعضاء ولا كيفية ولا كمية له، ولا أين ولا جهة ولا حيز ولا مكان له. كان الله ولا مكان، وهو الآن على ما عليه كان. فلا تضربوا لله الأمثال، ولله المثل الأعلى. تنزه ربي عن الجلوس والقعود، وعن الحركة والسكون، وعن الاتصال والانفصال. لا يحل فيه شيء، ولا ينحل منه شيء، ولا يحل هو في شيء، لأنه ليس كمثله شيء. مهما تصورت ببالك فالله لا يشبه ذلك، ومن وصف الله بمعنى من معاني البشر فقد كفر. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وحبيبه وخليله، صلى الله وسلم وشرف وكرم وبارك وعظم عليه وعلى جميع إخوانه من النبيين والمرسلين، ورضي الله عن جميع الأولياء والصالحين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أذكركم وأذكر نفسي بإخلاص النية لله تعالى في حضور مجلس العلم، وكالعادة أذكركم بتذكير غيركم وبدعوة غيركم، لأنكم بذلك تساهمون في نشر الخير ونشر العلم ونشر الفضيلة، لأنكم بذلك تجمعون من الأجر والثواب ما هو أكثر وأعظم. فلا تبخلوا على أنفسكم، كل منكم ليدعو غيره ويذكر ويشجع غيره لحضور هذا المجلس، لحضور هذه الفوائد وسماع هذه النصائح التي تنفعنا في الدنيا والآخرة بإذن الله الكريم. ونبدأ بدرسنا بمجلسنا متوكلين على الله عز وجل مخلصين له، مع كتاب سمعت الشيخ يقول، أو درب السلامة في إرشادات العلامة. قال الشيخ رضي الله عنه وأرضاه: في هذا الزمن كثرت الغفلة في الناس، قد يعيش المسلم من جهله بعلم الدين وغفلة قلبه لا يستغفر لأبويه المسلمين، يقضي أوقاته في التلفزيون ونحو ذلك من الملهيات. هذا خلاف آداب الإسلام. هنا يوجهنا رحمه الله وينبهنا إلى أن ننتبه، لأن من الناس من بسبب الجهل بأمور الدين والغفلة، غفلة القلب وقسوة القلب والبعد عن الخير وعن الأحسن وعن الأنفع، قد يمضي عليه زمن، يمضي عليه وقت لا يتذكر أن يستغفر لأبويه المسلمين، بل يصرف وقته، بل ربما الكثير من أوقاته في الملهيات، في التلفزيون وما شابه. وهذا تضييع للوقت، وهذا غفلة وقسوة للقلب، وهذا والعياذ بالله تعالى ليس من شيم العلماء ولا من عادات الأولياء والصلحاء. إخواني وأخواتي في الله، أولا
إذا أردنا أن نأتي إلى معاني هذه النصيحة نبدأ بالقسم الأول منها، وهو أن السبب في هذه الغفلة وتضييع الأوقات ماذا قال؟ الجهل بعلم الدين. فالجهل بعلم الدين سم قاتل. الجهل بعلم الدين، الجهل بأمور الدين سم قاتل. ثم الجهل يفتك بالإنسان كما يفعل السم بمن يشربه أو يأكله. السم منه ما يقتل في الوقت، ومنه ما يقتل بعد ساعة، ومنه ما يقتل بعد شهر، ومنه بعد عام. السم أنواع والجهل أنواع. بعض الناس بسبب الجهل والعياذ بالله تعالى قد يقعون في بعض الصغائر، وبعضهم قد يقع في بعض الكبائر، وبعضهم قد يقع في الكفر، وبعضهم والعياذ بالله قد يقع في الغفلة وتضييع الوقت في غير النافع، في غير المفيد، بل ينغمس في الملهيات. إذن الحذر من الجهل. والرسول صلى الله عليه وسلم حثنا على العلم، وأمرنا بالعلم، وشجعنا على العلم. ثم إن الله سبحانه ماذا قال في القرآن؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. إذن كما لا يستوي النور والظلام، كما لا يستوي الأعمى والبصير، لا يستوي العلم والجهل، ولا يستوي العالم والجاهل. لذلك علينا أن نعمل على تحصيل العلم. الله عز وجل يقول في القرآن الكريم: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. يعني كما قال بعض الصحابة وعلماء التفسير، يعني أهل العلم. هنا المراد بأهل الذكر يعني العلم. فالعالم هو الذي يرشدنا، يقول هذا حلال، هذا حرام، معنى هذه الآية كذا، معنى هذا الحديث كذا وكذا. العالم. وعندما نقول العالم المراد به من هو يتحقق بمعنى العالمية، وتتحقق فيه هذه الصفة، ليس مجرد الانتساب، وليس مجرد الوظيفة التي تكون بلا علم حقيقي، إنما بمجرد أن يضع العمامة أو يحمل هذه الورقة التي تسمى الشهادة. لا، كم وكم من الأئمة العظام والكبار لا دخلوا هذه الجامعات العصرية ولا عرفوا هذه الورقة ولا هذه الشهادات. إنما العبرة بإصابة الحق، وبموافقة الحق، وبموافقة القرآن والسنة النبوية وإجماع الأمة. لذلك عندما نقول العالم يعني من هو حقيقة يتصف بهذه الصفة عالم. أليس الرسول صلى الله عليه وسلم مدح هؤلاء العلماء الذين هم بهذه الصفة؟ كما في جامع الترمذي قال صلى الله عليه وسلم: وإن العلماء ورثة الأنبياء. انظروا إلى هذا الشرف، انظروا إلى هذا القدر، انظروا إلى هذا المنصب. قد يكون الإنسان عبدا مملوكا، قد يكون فقيرا من حيث المال، قد يكون أسود اللون، قد لا يكون له بيت يأوي إليه، لكنه عالم تقي عامل بعلمه صالح ورع، فهذا من ورثة الأنبياء، يعني من ورثة علوم الأنبياء. لأن الأنبياء لا يورثون في المال، إنما يورثون في العلم. لذلك هذا العالم، والرسول صلى الله عليه وسلم ما اشترط أن يكون هذا العالم من ذرية هذا النبي، بل قال: وإن العلماء ورثة الأنبياء. يعني هؤلاء الذين يحملون هذا العلم عن الأنبياء ينفعون به نفعا عظيما، ينفعون به الخلق، يوصلون هذا الخير الذي هو أعظم من كنوز الأرض، أعلم الذي هو أعلى من كل كنوز الأرض. فهذا العلم يعني مجلس علم واحد خير من كل كنوز الدنيا، خير من كل كنوز الأرض. لذلك
العالم العامل بعلمه هو الذي يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، ويعمل على نشر العلم وإيصاله للغير وإخراجه للناس. لذلك روى الخطيب البغدادي رحمه الله عن بعض السلف أنه قال: زكاة العلم إخراجه للناس، يعني بلفظ آخر زكاة العلم أن يعلم. أليس المال له زكاة؟ العلم له زكاة، هنا بمعنى أن يعلم الناس، يعني يعمل بهذا العلم، يعني يعمل بهذا العلم. لذلك يا إخواني يا أخواتي، فلنحرص جميعا على أن لا نشبع من العلم، ولنحرص جميعا على طلب العلم والتردد إلى مجالس العلماء وأهل العلم ومن أخذ عن العلماء، وأن لا نشبع من تحصيل هذا الخير. هذا من صفات الكاملين من عباد الله. إذن الجهل بعلم الدين هو الذي يوقع في تلك المهالك، الجهل بعلم الدين هو الذي يوصل إلى تلك والعياذ بالله الويلات. من هنا ينبغي أن نحصن أنفسنا فنخرج من صفة الجهل ونتعلم لنعمل على إنقاذ أنفسنا من المهالك. إذن هذه النقطة الأولى في هذه الوصية. قال رحمه الله: في هذا الزمن الكثير من الناس بسبب الجهل بعلم الدين، هذه الغفلة تجرهم إلى أن لا يستغفروا لأمهاتهم وآبائهم المسلمين. يعني يعيش هذا المسلم بسبب الجهل على الغفلة، فيقضي عمره ربما أو الكثير من عمره لا يستغفر لأبويه المسلمين. في أي شيء يقضي وقته؟ في أي أمر يقطع هذا الوقت؟ في التلفزيون، يقعدون على التلفزيونات ويستعدون لذلك وكأنهم يذهبون إلى الجهاد. يعني تراهم في بعض الأوقات قبل موعد هذا المسلسل، قبل موعد هذه التمثيلية، قبل موعد هذا الفيلم، يتجهزون، ينهون أعمالهم، يهيئون أنفسهم ويقعدون ينتظرون التلفزيون. ثم بعضهم يقعد 3 ساعات 4 ساعات 5 ساعات وربما أكثر، وربما بعضهم نام واستيقظ وهو ما زال في مجلسه في متابعة التلفزيونات. هذا سببه الغفلة. ثم إن هذا التلفزيون، يعني من تابعه وأخذ ما فيه، يتعلم الغفلة وقسوة القلب، يتعلم تضييع الوقت، ويخشى عليه أن يتعلم ما هو أخطر من ذلك. كم وكم من الناس بسبب هذا التلفزيون تعلموا الكفر، كم وكم من الناس بسبب هذا التلفزيون تعلموا الزنا، كم وكم من الناس بسبب هذا التلفزيون تعلموا المخدرات، تعلموا السرقة، تعلموا أن يؤلفوا العصابات للسطو المسلح والاغتصاب والغصب والسرقة والاحتيال والتزوير. كم وكم من الناس بسبب برامج التلفزيونات يتعلمون التطاول على الأمهات والآباء. كم من البنات والشباب فسدوا بسبب التلفزيونات لما يرونه من أخلاق الفساق والكفار في معاملة الأمهات والآباء، وكيف يكونون في الجامعات من التفلت، من تضييع الأحكام، من تضييع الأخلاق، من المجاهرة بالقذارة والحقارة والدعارة، من المجاهرة بشرب الخمر، من المجاهرة بفعل المنكرات، ما يسمى المساكنة وما يسمى حقوق المثليين على زعمهم. هؤلاء الذين يشجعون على الدعارة والقذارة والحقارة وقلة الأدب، ويقولون حقوق المثليين، يعني هم بدل أن يقولوا الشاذين على زعمهم ابتكروا كلمة مثليين، يعني يريدون تخفيف الوطأة. يعني بدل أن يقولوا الشذاذ أو أن يقولوا مثلا الذين انحرفوا، الذين فسقوا، الذين فجروا، الذين صاروا عارا في المجتمع،
ماذا يقولون؟ يقولون المثليين. هذا الذي يريدونه. لماذا؟ لأن هذا من المخططات التي يحاربون بها الإسلام تحت عنوان الحرية الشخصية. انتبهوا، هذه التلفزيونات تعلم هذا، تنشر هذا، تبث هذه البرامج وهذه العناوين وهذه المحاضرات وهذه اللقاءات، يدعون الناس إلى الرذيلة، إلى الانحطاط باسم الانفتاح، يشجعون الناس على الرذيلة، على الفساد. قبل أن يظهر هذا التلفزيون كيف كان يعيش الناس؟ كانوا يعيشون ويغلب على الكثير منهم الأدب والحياء والاحترام والحشمة. كان الكبير يحترم الذي هو أكبر منه، والصغير يقف مع الكبير الغريب في الطريق كأنه أمام أبيه. أما اليوم انظروا كيف صار الحال. قبل أن يظهر هذا التلفزيون الناس كيف كانوا يقضون أوقاتهم؟ في الأعمال، في الزراعة، في التجارة، في الدكاكين، في الأسواق، ثم يأتون يأكلون في بيوتهم ويذهبون إلى المساجد، إلى مجالس العلم، يصلون الجماعات ويحضرون في المساجد ويصلون العشاء جماعة ثم السنن، ثم يأتون إلى البيت يقرؤون شيئا من القرآن أو يقيمون مجلس علم في البيت، ثم ينامون باكرا ليستيقظوا للتهجد قبل الفجر. هكذا كانت القلوب منورة. أما اليوم بسبب هذا التلفزيون صارت أكثر القلوب مظلمة، ذهب ذاك النور منها. أكثر القلوب صارت مظلمة معتمة، والوجوه أكثرها ممسوخة بسبب الفسق والفجور، وعند بعضهم الكفر والضلال والعياذ بالله تعالى. إذن انتبهوا، هذه البرامج الإفسادية، يعني قد يقول لك قائل يعني ما في شيء منيح بالمرة أبدا بالتلفزيون. أقول لك التلفزيون تستطيع أن تستعمله في الخير، وأكثر ما يستعمل له الشر للأسف. يعني مثل السكين بتقدر تستعملها بالخير وبتقدر تستعملها بالشر، كالبندقية. وهكذا بعض الناس تأثروا في التلفزيون أكثر، بالبرامج الإفسادية تأثروا أكثر. قد يكون في برامج نافعة، لاحظ قد الأمر صعب، بقول لك قد يكون في برامج نافعة، قد يكون هناك شيء نافع، وهذا قليل بالنسبة لكثرة الفساد الذي فيها. فانتبهوا لأولادكم. هذا التلفزيون يقسي القلب، هذا التلفزيون يضيع العمر، هذا التلفزيون يعلم اللهو والانغماس في الملهيات وصرف الأوقات في غير النافع والمفيد. لذلك انتبهوا لأنفسكم. ثم انظروا الآن الحسرة، يضيع عمره في هذا ولا يستغفر لأبويه المسلمين. الله أكبر. سل نفسك الآن، أنتم يا إخواني الآن سلوا أنفسكم يا أخواتي، كل منا ليسأل نفسه كم مرة في اليوم أستغفر لوالدي المسلمين، لأخي الذي مات، لأختي التي ماتت، لجدتي، لجدي، لعمي، لخالي، لأقربائي، لشيخي، لأصحابي. كم مرة أستغفر لهم في اليوم؟ يمكن بعض الناس قد تمر سنة ولا يستغفر لأبويه، فضلا عن كل هؤلاء الذين ذكرناهم. يعني لا هو يستغفر لأبويه ولا لهؤلاء. فإذا كان نسي الاستغفار لأبويه، كيف يستغفر لعمه، لخالته، لجده، لجدته، لجاره، لصديقه، إن كان لا يستغفر لأبويه؟ واسمعوا ما ورد في بعض الأخبار والآثار. ورد أن الولد إذا استغفر لأبويه بعد موتهما، دعا لهما، ترحم عليهما، استغفر لهما، أهدى لهما ثواب الأعمال الصالحة، الملائكة تأتي هذا الأب بطبق من نور، شيء مفرح، منظر معجب. فيقول هذا الأب الميت: من أين هذا؟ يقول له الملك، اسمعوا، يقول له الملك: من استغفار ابنك لك بعدك، من استغفار ولدك لك بعدك. يعني هذا الاستغفار إذا قال المسلم
في أبويه المسلمين: رب اغفر لوالدي، رب اغفر لأبي، رب اغفر لأمي، رب ارحمهما، رب أدخلهما الجنة، اللهم وسع عليهما، هذا كله ينفعهما. وإذا زاد فالثواب أكبر، إذا زاد فالنفع أعظم. يعني إذا ختم القرآن وأهدى لوالديه، أي نعمة هذه! الحرف الواحد ب10 حسنات، وهذا أقل ما تضاعف إليه الحسنة الواحدة. كم حرف في القرآن؟ إذا كان هذا المسلم تلقى القرآن، أخذه بالتلقي وقراءته صحيحة وقرأ مخلصا لله، ثم أهدى ثواب هذه الختمة المباركة لأبويه، لأخيه، لأمه، لجده، لإخوانه، لأصدقائه، تعرفون بذلك إن كانوا في العذاب قد ينقطع عنهم العذاب، إن كانوا في العذاب قد ينقطع عنهم العذاب، وإن كانوا في النعيم فيزداد ويعظم ويكبر عليهم النعيم ببركة إهداء ثوابهم هذه أو ثواب هذه الختمة المباركة. وقد قال العلماء: يجوز للإنسان أن يهدي ثواب أعماله الصالحة للمسلم الحي أو الميت. يعني إذا قلت مثلا: اللهم أوصل ثواب ما قبلت من أعمالي الصالحة إلى مولانا الإمام الشافعي رضي الله عنه، وأوصل ثواب ما قبلت من أعمالي الصالحة إلى مولانا الشيخ عبد الله الهرري، إلى والدي، إلى إخوتي، إلى أصحابي وأصدقائي من المسلمين، ينفعهم ويصل إليهم لو كانوا من الأحياء والأموات، لو كانوا من الأحياء أو الأموات. حتى إن الإمام أحمد رضي الله عنه قال بجواز ذلك، قال: يجوز أن يهدي الإنسان ثواب العمل الصالح للميت. فإذن لا تضيعوا على أنفسكم هذا الخير، ولا تتركوا من سبقكم من أمواتكم المسلمين بلا إهدائهم هذا العمل أو ثواب هذا العمل، لا تتركوهم بلا أن ترسلوا أو من غير أن ترسلوا إليهم بثواب العمل الصالح. يا إخواني ويا أخواتي، يحكى أن مسلما كان له صديق قد توفي، ذهب زار قبره، وقف عند قبره، قال: سبحان الله وبحمده، ثم أهداه ثواب هذه التسبيحة. ذهب إلى البيت، نام، رآه في المنام، قال له: جزاك الله خيرا على ما أهديت إلي اليوم. قال: وما أهديت إليك؟ ذاك لا يذكر، تسبيحة واحدة. قال: ألست أهديتني ثواب سبحان الله وبحمده؟ قال: بلى. قال: وصلني وانتفعت به. تسبيحة واحدة، تسبيحة واحدة. فلو قرأت سورة الملك أو ياسين أو الواقعة وأهديت ثوابها لأمواتك المسلمين، لا تعرف أنت كم ينزل عليهم من النفع والبركة والنور ببركة ثواب قراءة القرآن العظيم. وقراءة القرآن على الأموات المسلمين هذا جائز بالإجماع، كما نقل الإجماع على ذلك الحافظ السيوطي رحمه الله. ويروى عن علي رضي الله عنه وأرضاه أنه قال: من قرأ فاتحة الكتاب وأهدى ثوابها لأهل الجبانة، يعني أهل المقابر، كان له حسنات بعددهم. ويروى عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه أوصى أن يقرأ له عند قبره 11 مرة قل هو الله أحد، وخاتمة البقرة آمن الرسول، وفاتحة البقرة. هذا عبد الله بن عمر الولي الصحابي العالم الصالح الذي شهد له الرسول صلى الله عليه وسلم بالصلاح، أوصى بذلك. ثم القرآن العظيم نفعه للأحياء والأموات، فالصحابة كانوا يقرؤون، لا سيما الأنصار يعني أهل المدينة، إذا دفنوا الواحد منهم يقعدون عند قبره فيقرؤون له
قدر سورة البقرة أو سورة البقرة أو ربما ختموا القرآن. الحافظ النووي ماذا يقول؟ يقول فلو قرأوا سورة البقرة لكان حسن، ولو ختموا القرآن كان أحسن. يعني إذا قرأوا كل القرآن للميت المسلم يكون أحسن وأعظم وأنفع. الآن قد يسأل البعض الإهداء كيف يكون؟ هذه المسألة فصل فيها العلماء، قالوا إذا ذهب إلى القبر وقعد عند القبر وقرأ هذا يصل إليه من غير إهداء. لماذا؟ لأن نية القارئ هذا الميت الذي هو عنده. أما إذا كان في البيت وقرأ هذا قبل القراءة، يعني في بداية القراءة أو بعد إنهائه للقراءة، يقول اللهم أوصل ثواب ما قرأت من سورة ياسين إلى أمي. أو عند البداية يقول اللهم أوصل، انتبهوا، أوصل ثواب ما أقرأ من سورة ياسين إلى أبي. هذا يكون إهداء إن كان قبل القراءة أو بعدها إذا كان بعيدا عن القبر، كأن كان في البيت مثلا، وهذا يصل إليه. أما الذي قال لا يصل من العلماء، ما هو مرادهم بقولهم لا يصل؟ يعني كان بعيدا عن القبر ولا يصل بغير إهداء، يعني قرأ ولم يهدي، يعني قرأ القرآن، ختم القرآن أو سورة البقرة، لكن لم يقل اللهم أوصل ثواب ما قرأت من القرآن أو من سورة البقرة أو القرآن إلى فلان، ما قال. عن هذا قال العلماء لا يصل لأنه لم يهدي. أما إذا كان عند القبر أو كان بعيدا فقرأ وأهدى يصل إلى هذا الميت المسلم وينتفع بذلك نفعا عظيما. فإذا لينتبه الكبار والصغار وليتعودوا أن يهدوا أمواتهم المسلمين ثواب هذه الأعمال الصالحة. أنا مرة طلب مني الشيخ رحمه الله ورضي الله عنه، كنا في موسم حج، قال لي أكلمك على انفراد، فدخلت معه إلى غرفته، قال لي بكل يعني كيف أقول أنتقي عبارة، بكل حنان وانكسار، كأنه من باب الرجاء. يعني ماذا قال؟ قال لي أطلب منك هذا الطلب؟ قلت له نعم مولانا تفضلوا. قال تحج هذا العام عن والدي؟ قلت له نعم بكل فرح وسرور، وهذا يشرفني. فرح فرحا عظيما عندما وافقته، فرح فرحا عظيما حتى من شدة فرحه ظهرت الدموع في عينيه من شدة تأثره، ثم رفع يديه وصار يدعو لي، وحججت بفضل الله عن والد شيخنا. انظروا، هذا من عظيم بره بأبيه بعد موته. والشيخ رحمه الله كان من أحب الأشياء إليه أن يدعى لأبويه وأن يترحم عليهما وأن يستغفر لهما. هذا كان من أحب الأشياء إلى قلب شيخنا، مع أنه كان بارا بهما في حياته وفي حياتهما وفي حياته بعد موتهما، كان بارا بهما رضي الله عنه وعنهما، رضي الله عنه وعنهما. إذا انتبهوا، الإنسان ينبغي أن لا ينسى من سبقه من أهله، لا سيما الأم، لا سيما الأب. وأيضا هو مرة قال لي عملت التهليلة يعني المعتقة عن والدتك؟ كنا صغارا تلك الفترة. قلت له لا بعد ما عملت. قال لي ابدأ بها، يعني 70,000 مرة لا إله إلا الله. عملتها هو بطلب منه، هو ذكرني، كنا صغارا في تلك يعني المدة. لكن انظروا إلى عظيم شفقته حتى على الأموات، حتى على الأموات المسلمين. لذلك عندما تسمعون أو ترون في المساجد في التعازي في الجنائز، نطلب من الناس الذين حضروا وأحيانا يكونون بالمئات، 500 600 أو 1000، أن يقولوا هذا الدعاء: اللهم أوصل ثواب ما قبلت من أعمالنا الصالحة إلى النبي صلى الله عليه وسلم
وإلى الأنبياء والأولياء والصالحين وإلى عامة المسلمين والمسلمات، وأحيانا نسمي الميت الذي حضرنا من أجله. هذا تخيلوا كم يصل إليه من الثواب، كم يصل إليه من الأجر، كم يصل إليه من النفع، من الفوائد، كم يصل إليه. يعني أنتم الآن تذكروا من مات من إخواننا في هذه الأيام، من أخواتنا، أهدوهم، لا تبخلوا عليهم. وأنتم يصل إليكم عندما نقول نحن هذا في المجتمعات، نقول وعامة المسلمين والمسلمات، يعني يصل إليكم. فأنتم الآن حيث أنتم، الذين في ألمانيا، الذين في تركيا، الذين في لبنان، الذين في أستراليا، الذين في فرنسا، في كندا، في أمريكا، في أي بلد، كل واحد الآن يتذكر مثلا الحاج جمال صعب رحمه الله، أختنا مثلا سليمة رحمها الله، فلان فلان، تذكروهم وقولوا. أنا الآن سأقول اللهم أوصل ثواب ما قبلت من أعمالي الصالحة للنبي صلى الله عليه وسلم، وللإمام الشافعي، ولشيخنا الهرري، لأهلي، لأمي وأبي وإخوتي وإخواني، لسليمة، وكذلك للحاج جمال صعب. هذا أمر مهم، هذا ينفعهم ويفرحون به، فلا تبخلوا على أنفسكم ولا على موتاكم المسلمين. هكذا ينبغي أن لا نترك من كان لنا لا من الأحياء ولا من الأموات. هذا هو النفع. هكذا تكون الرحمة والتعاطف والتواصل، لا بتلك الأخلاق والأعمال القذرة التي يسمونها الشذوذ والانحراف من سحاق وزنا ولواط، ويقولون حرية شخصية. إذن قال رضي الله عنه وأرضاه: قد يعيش المسلم من جهله بعلم الدين وغفلة قلبه لا يستغفر لأبويه المسلمين، يقضي أوقاته في التلفزيون ونحو ذلك من الملهيات. اليوم إذا سألتني مثل شو يعني عند قوله ونحو ذلك من الملهيات، بقول لك في كثير كثير. مثل شو يعني؟ الفيسبوك، الواتساب، مثل شو يعني المقهى، مثل شو يعني المطعم، مثل شو يعني ما يسمى عند بعض الناس بالتسلية وتضييع الوقت بلعب الزهر ووراء الشدة، وهذا حرام. وبعض الناس الجهال إذا قلت له لا تلعب هذا النردشير، هذا حرام، يلي بيسموه طاولة زهر، هذا ما بيجوز. ورد في الأثر، ورد في الحديث: من لعب النردشير فكأنما غمس يده في دم خنزير ولحمه. أبو اليقظان الصحابي الجليل، أبو اليقظان عمار ابن ياسر رضي الله عنه وعن أبويه، ماذا قال أبو اليقظان؟ اسمعوا، قال: من لعب النردشير فقد عصى أبا القاسم، فقد عصى أبا القاسم. بتقول له هذا حرام، لعب الزهر، طاولة الزهر، لعب وراء الشدة. لو كان عن ميل بيكون الذنب أكبر، ولو كان بدون ميل حرام، لكن ليس كما لو كان المال، هناك صار في إمار وبيكون الذنب أعظم وأكبر. لو كان بدون مال حرام وما بيجوز. فمن هنا يا إخواني ويا أخواتي لابد أن ننتبه، لابد أن نحذر، ولابد أن نتعلم وأن نحذر من هذه الملهيات التي تجرنا إلى المهلكات. ملهيات تجرنا أحيانا إلى المهلكات. فانتبهوا لأوقاتكم، وانتبهوا لأنفسكم ولأنفاسكم ولأمواتكم، وترحموا عليهم، طبعا الأموات المسلمين، وترحموا عليهم واستغفروا لهم، ولا تتركوهم في القبور وتنسونهم، هذا لا يليق ولا ينبغي. ثم ماذا قال؟ قال رحمه الله: وغفلة قلبه، يعني قد يعيش المسلم من جهله بعلم الدين وغفلة قلبه لا يستغفر لأبويه المسلمين، يقضي أوقاته في التلفزيون ونحو ذلك من الملهيات. هذا خلاف آداب الإسلام. يعني بده ينتبه أنه شو عم بيعمل. إذا كان كبير بالعمر
إذا كان رجال أو امرأة مثلا، بيكون عم بيعلم أولاده وأحفاده ما هو خلاف آداب الإسلام، بيكون عم بيعلم أولاده وعم بيعلم أحفاده ما هو مذموم وقبيح، وعم بينسيهم الصالح والمليح من الأعمال الحسنة. يا إخواننا ويا أخواتنا، أحكي لكم هذه القصة التي حصلت معي، انتبهوا واعتبروا. كنا مرة في عزاء في بيروت، في قاعة مشهورة جدا ولها شهرة في البلد. تكلمت في ذلك العزاء عن بر الوالدين وعن عقوق الوالدين، كان معظم الدرس عن هذا الأمر. وكان في ذلك المجلس نائب وله شهرة في البلد وله عمل سياسي، وهو نائب لفترة، ليس في كل الفترات يكون نائبا، وله عمل سياسي وله وجه في البلد ومعروف له مكانته في البلد عند بعض السياسيين. الحاصل بعدما أنهيت كلمتي قام هذا الرجل، هون ببيروت بيسموه البيك، الزعيم المعلم، سعادة النائب، قام وجاء ووقف حيث أنا، فقال: يا شيخ، هذا الكلام اللي حكيته أنت مطلوب يتعمم على كل المجالس، ومطلوب ينحكى على المنابر، ومطلوب ينحكى بين الصغار والكبار. مين اللي عم بيحكي؟ النائب، هذا الشخص يلي بعيطوله بيك، عم بيثني على كلامي ويشجع على نشره وتكراره في المجالس. قال لي: اسمع هالقصة اللي صارت. اتصل فيني فلان مدير المؤسسة الفلانية، واحدة من المؤسسات الاجتماعية اللي بيسموها. قال له: يا بيك، اتصلنا بفلان واحد من أغنياء البلد، قلنا له بيك مات. مدير المؤسسة الاجتماعية عم بيخبر هذا النائب، عم بيحكي له شو صار. قال له: يا بيك، اتصلنا بفلان، هذا فلان من التجار الأغنياء. قال له: اتصلنا بفلان قلنا له بيك مات، تعوا استلموه. فقال: مين؟ الابن التاجر الغني. قال: إف، بعده عايش لهلا؟ منه عرفان إذا بيو عايش أو ميت، منه عرفان وين في بيروت. قال: إف، بعده عايش لهلا؟ قال: ولم يأتوا لاستلامه، ولم يأتوا لاستلامه. إذا بتعرفوا شو في بالمؤسسات يلي بيسموها مصح عقلي أو نفسي أو تسمى مؤسسات اجتماعية من زعماء وأغنياء وعائلات سياسية وعائلات، يعني شو بدي أقول، عبارات ما بدي وضح كتير حتى ما تنكشف بعض القصص. يعني بقولكن إنه رؤساء زدتوا بهالمؤسسات، رؤساء، وزراء، نواب، وجهاء، أغنياء، زعماء، من قبل أبنائهم، رميوهن بالمصح العقلي أو النفسي بالتزوير. زوروا الأوراق الطبية والصحية، دفعوا مبالغ للأطباء للمؤسسات ليعتبروه مجنون أو مريض نفسيا أو عصبيا، ويزتوه بهالمؤسسة ويخلصوا منه ويبلعوا الورثة والتركة. شوفوا إذا كان بحياته عم بيعملوا معه هيك. كم من آباء ألقيت ورميت في الشوارع، كم من أمهات بكت على أبواب المؤسسات الأمنية، يعني مثل المغافر، ليجي ابنها يعطيها النفقة الواجبة. كم من أم ألقيت في الشوارع إرضاء للزوجة. كم من أب ألقي في المزابل والطرقات والشوارع وعلى الأدراج كرمال خاطر زوجته كبيه. فإذا كان بحياتهم عم بيعملوا معهم هيك، حتستغربوا إنه بعد موتهم ما بيستغفروا لهم. نسأل الله السلامة. انتوا وولادكم ابدأوا بهذا الأمر بالاستغفار للأمهات والآباء المسلمين الأحياء والأموات. يعني انت هلا لو ولادك بتحفظهم كل يوم يقولوا ربي اغفر لي أمي وأبي، لو انت وزوجتك بعدكم عايشين
وانت لو امك وبيك بعدهم عايشين كل يوم قول في الصلاة وخارج الصلاة: اللهم اغفر لي أبوي، اغفر لي والدي، اغفر لي أمي، اغفر لي أبي. تعودوا هذا، وعودوا أولادكم، وعودوا أحفادكم. لا تضيعوا هذا العمل العظيم، لا تكونوا من الغافلين المغفلين، ولا تكونوا من هؤلاء الذين لا يستغفرون لأمهاتهم وآبائهم المسلمين، والعياذ بالله تعالى. والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات. ربنا إلهنا اغفر لإخواننا وأخواتنا وللمسلمين ولمن سبقنا من المسلمين. والحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله تعالى نلقاكم يوم الأربعاء مع كتاب سمعت الشيخ يقول، أو درب السلامة في إرشادات العلامة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.